حضيض ربي عطاله الحسن والعقل كامل، والنطق فيها الحكم قد خصني في جماله بالعشق وضرب المثايل، والمدح خط القلم حضيض ربي عطاله الحسن والعقل كامل، والنطق فيها الحكم قد خصني في جماله بالعشق وضرب المثايل، والمدح خط القلم أهوى حتى الثمالة بالفعل ما هو قوائل، كم لي أحبه وكم كم لي يلي في ظلمك عدالة تظلم وانا اقول عادل، من يشبهك ما ظلم آمر علي بدلالة تلقاني حاضر وماثل، في الحال أمرك يتم يلي في ظلمك عدالة تظلم وانا اقول عادل، من يشبهك ما ظلم وامر علي بدلالة تلقاني حاضر وماثل، في الحال امرك يتم اهوى حتى الثمالة بالفعل ما هو قوائل، كم لي أحبه وكم كم لي يا بدر دمك اكتماله من أول الشهر كامل، نورك تلالا وعم في القلب علا وبناله، بين الحنايا منازل ومر عليه واحتكم يا بدر تم اكتماله من أول الشهر كامل كامل، نورك تلالا وعم في القلب علا وبناله، بين الحنايا منازل وأمر عليه واحتكم أهوى حتى الثمالة بالفعل ما هو قوائل، كم لي أحبه وكم كم لي القلب فاض احتماله، كم له من العشق شايل، ما قد تأوه وذم أبيض ومالي بداله، وإن يعرضوا لي
بحبه قسم، ربي بحبه قسم. القلب فاض احتماله، كم له من العشق شايل، ما قد تأوه وذم، ما قد تأوه وذم. أغيد ومالي بداله، وان يعرضوا لي بدايل، يا ربي بحبه قسم، ربي بحبه قسم. أهوى حتى الثمالة، بالفعل ما هو قوايل، كم لي أحبه وكم، أحبه وكم. كم لي. ما قد رأيت في جماله، عند المدن والقبائل، بين العرب والعجم، بين العرب والعجم. فأهل المكلا مثاله، أو في عدن والسواحل، وفي ذكر أهل الفهم، وذكر أهل الفهم. ما قد رأيت في جماله، عند المدن والقبائل، بين العرب والعجم، بين العرب والعجم. فأهل المكلا مثاله، أو في عدن والسواحل، وفي ذكر أهل الفهم، وذكر أهل الفهم. أهوى حتى الثمالة، بالفعل ما هو قوايل، كم لي أحبه وكم،